واحد يقول بابا وامي، دخلت نلقاهم يذبوا في بعضهم. بوك اللي عملوا الكل carrière قد خط. خلي العباد تحترم، خلي العباد تحترمك وتتحترم. تو والله غادي بوك شي بوك ماذا بيا نقول له كي يريدك كسر لك، راهو تشويه مسكين، راهو تجرح. معناها fin de carrière، امك ربي يشفيها وبوك في الاخر تجي تمسخهم انت، à part اللي طلعت لهم بهيم. وفي الفن خاطيك بهيم بهيم، حاولنا معاك بهيم، لا نجحت لا في خرا حتى شيء. تعرفش حتى انسانيا طلعت خرا ومسخول. قسما عظما زغب، قسما عظم زغب، قسما عظم تعرضني نبزق عليك. ولدي يطلع كي قسما عظم نحفر ونحطه في القاع. فما واحد يخرج يقول فنانين معروفين تصويره وعملوا وعطاوا للفن، فنانة كبيره، مغنيه وممثل ومسرح، والعباد تصفق وتحبوا لتوا العباد. جيت تقول بابا لقيت يشنق في روحه، تفوق ولا تزخبت قسما عظم مسخ.